السلام عليكم. طبعا صار 3 ايام ما ناشر مقطع، وكلش مشتاق انشر مقطع صراحه، بس المشكلة انه انا server كان اوروبا و11 نجمه تقييمي، وانا حولته سويته شرق اوسط، لان قالوا لي شرق اوسط اقوياء، فحولته شرق اوسط وتقييمه ظل ناصي، وضدي كلهم بوتات، وصراحة مالي خلق يعني اقعد اصعد بالتقييم مرة ثانيه، فلذلك هسه حاليا ما راح العب على كلاسيك، راح اسوي بث حلبة مستودع على التيك توك، فاريد اساطير يجون. اليوم فتحت ثاني بث على التيك توك، يجون الوايب اساطير، واحد اصلا نزل من الحلبة ما حد قدر يخسره، فاريد من عندكم تجون على البث مال تيك توك، اريدكم تجون تخسرون هذا اليوم اللي لزم الحلبه، فاريدكم كلكم تجون ونقضي هاي الفترة لحد ما يبدا season جديد. انا مود يعني اصعد تقييم ب season جديد، لان ما بيحل لسه بعد ارجع اصعد تقييم جديد. المهم، تيك توك مالتي احط لكم اياه بالشاشه، ال user مال تيك توك مالتي Q1.H12 قدامكم بالشاشه، كتبوا بالبحث مال تيك توك يطلع لكم حسابي مال تيك توك، تعالوا هناك راح تلقون البث. انا افتح يوميا الظهريه وبالليل يعني، بس انا قبل ما يعني افتح بث انشر بالانستغرام بال story، اقول انه مثلا بعد نص ساعة او بعد ساعة راح افتح بث على التيك توك حلبه، يعني ابلغكم بال story مال انستغرام قبل ما افتح، تمام؟ وال user مالتي مال انستغرام راح احط لكم بالشاشة قدامكم Q1.H1، نفس مال تيك توك، بس مال تيك توك ضيف له اثنين بالاخير، هذا بدون ما اضيف له اثنين، Q1.H1 هم قدامكم بالشاشه. فلا تنسون تعالوا البث مال تيك توك، واريد اساطير، اريد وحوش يلزمون حلبة ما يخسرون. يلا الوحوش، اريدكم ما تنسون تجون البث الساعة 9.